سلام البنات، فيديو جديد غادي نشارك معكم اهم التخفيضات والاثمنه الجديدة ديال غسالات الملابس وغسالات الاواني وحتى الثلاجات مع ذكر الماركات والاحجام. خليكم معايا حتى الاخير. كنبداو بهاد الغسالة ديال الملابس la marque ديال سامسونج اللي دايرين فيها التخفيض. الثمن ديالها تقريبا 4400 درهم، نقصوا فيها رجعوها ب 3899 درهم. بالنسبة للقياس ديالها ديال 7 كيلو. بالنسبة للاستهلاك السنوي ديالها 235 كيلوواط. اقتصادية ما كتاكلش الضو والماء. دايرين التخفيض ايضا في هاد la marque ديال كاندي، كان الثمن ديالها 5600 درهم، نقصوا فيها رجعوها ب 5200 درهم. بالنسبة للقياس ديالها ديال 14 كيلو. نحلها لكم تشوفوا من الداخل كيفاش دايرة، صراحة كبيبره كلها inox من الداخل. الاستهلاك السنوي ديالها 220 كيلوواط. عجبكم الفيديو لقيتوه مفيد ما تنساونيش من اللايكات. دايرين تخفيض ايضا في هاد la marque ديال بوش، كان الثمن ديالها 8800 درهم، نقصوا فيها رجعوها ب 7200 درهم. هاد المجير فين كتحطوا مسحوق ديال التصبين، الاستهلاك السنوي ديالها 230 كيلوواط. دايرين تخفيض ايضا في هاد la marque ديال LG، كان الثمن ديالها 4900 درهم، نقصوا فيها رجعوها ب 4200 درهم. بالنسبة للقياس ديالها ديال 7 كيلو. كما كتشوفوا في الباب ديالها زاج fumé، حلها لكم الداخل ديالها غزال، تشوفوا فنه من الداخل، الجودة ديالها زوينة. وكما كتعرفوا la marque ديال LG كتكون la marque زوينة وصباره. دايرين تخفيض ايضا على هاد la marque ديال هاير، كان الثمن ديالها 5999 درهم، تقريبا 6000 درهم، نقصوا فيها رجعوها ب 4800 درهم. 10 سنين ديال ال garantie ديال الموتور. بالنسبة للاستهلاك السنوي ديالها 235 كيلوواط السنة، وتقريبا 1400 غسله فيها في العام. ندوزو لهاد la marque ديال ويربول، ما دايرينش فيها التخفيض، الثمن ديالها 7300 درهم. هاد المجير هو اللي كنوضعوا فيه مسحوق ديال التصبين. بالنسبة للاستهلاك السنوي ديالها 240 كيلوواط، والقياس ديالها ديال 9 كيلو. الجودة ديالها زوينة كتبان. كندوزو ايضا هاد la marque اوشن، دايرينش فيها التخفيض، وبالنسبة للوزن ديالها ديال 8 كيلوغرام، الثمن ديالها 3899 درهم. فايت له خدم من هاد la marque كيفيد الناس هكا في التعاليق، الله يجازيكم بالخير. والاستهلاك السنوي ديالها 230 كيلوواط. الجودة ديالها كتبان زوينة، لا لكم تشوفوا من الداخل. الى عجبكم الفيديو ولقيتوه مفيد اشتركوا في القناة باش هكا يوصلكم ديما الجديد العروض. دايرين تخفيض ايضا على هاد الغسالة فوق اوتوماتيك ديال البلاستيك وفي نفس الوقت اوتوماتيك، نحلها لكم تشوفوا من الداخل. بالنسبة للقياس ديالها ديال 8 كيلوغرام، كان الثمن ديالها 4700 درهم، نقصوا فيها رجعوها ب 4099 درهم، والاستهلاك السنوي ديالها 196 كيلوواط. وكندوزو نشوفوا التخفيضات اللي كاينين في الغسالات ديال الاواني. بالنسبة لهاد la marque ديال ويربول، جاية هكا في الابيض، الشبيكات ديالهم من الداخل جايين على هذا الشكل هذا، زوينة الجودة ديالها كتبان زوينة بزاف. الثمن ديالها 3799 درهم. دايرين تخفيض على هاد la marque ديال بيكو، كان الثمن ديالها 3600 درهم، نقصوا فيها رجعوها 2899 درهم. حتى هي نحلها لكم تشوفوا الشبكة ديالها من الداخل، كلهم تقريبا نفس الشكل من الداخل، كيبقاو غير الماركات. دايرين تخفيض ايضا على هاد la marque ديال زينيا، كان الثمن ديالها 2999 درهم، تقريبا 3000 درهم، رجعوها ب 1999 درهم، تقريبا 2000 درهم. حتى هي نحلها لكم تشوفوا من الداخل الشكل ديالها. الاستهلاك السنوي ديالها 265 كيلوواط. دايرين تخفيض ايضا على هاد la marque ديال كاندي، كان الثمن ديالها 3999 درهم، تقريبا 4000 درهم، التخفيض رجعوها 2999 درهم، نقصوا فيها تقريبا 500 درهم. حلها لكم حتى هي من الداخل تشوفوا الشكل ديالها ديال الشبيكات. دايرين تخفيض ايضا على هاد la marque ديال بوش، الجودة ديالها زوينة، الثمن ديالها 4400 درهم، نقصوا فيها رجعوها. 4300 درهم. بالنسبة للاستهلاك السنوي ديالها 290 كيلووات A+. وحتى هي غنحلها لكم من الداخل باش تعرفوا هكا على la marque والشكل من برا والشكل حتى من الداخل قبل ما تشريو. دايرين تخفيض ايضا على هاد la marque ديال ويربول في الغسالات ديال الاواني، كان الثمن ديالها 4400 درهم، بعد التخفيض رجعوها 3999 درهم، والاستهلاك السنوي ديالها 297 كيلووات في السنة. حتى هي نحلها لكم من الداخل تشوفوا الشبيكات ديالها. ندوزو نتعرفوا على الاثمنه ديال هاد الثلاجات. بالنسبة لهادو ديال زوج بيبان، هاد la marque كان دايرين فيها التخفيض، كان الثمن ديالها 10099 درهم، بعد التخفيض رجعوها ب 9699 درهم، جاية كبيرة ما شاء الله. بالنسبة للقياس ديالها 180 متر على 61 في العرض، فيها جهة congélateur وجهه ثلاجه. شوفوا تبارك الله شحال كبيرة، فيها هكا كتحطي فيها الخضرة والجهة الاخرى كتحطي فيها اللحوم الدجاج هكا مجمد ديالها كبار. بالنسبة للثلاجه فيها 425 لتر، المجمد 350 لتر، الاستهلاك السنوي ديالها 335 كيلووات. صراحة زوينة بزاف. وبالنسبة للور ديالها كاملة مسدودة ما فيهاش الشبيك، الناس اللي بغاو يديروها هكا في البلاكار. دايرين تخفيض ايضا في هاد la marque ديال بيكو، حتى هي فيها جوج ديال بيبان، جهة فيها ثلاجه وجهه فيها congélateur او مجمد. بالنسبة للثمن ديالها كان 12999 درهم، نقصوا فيها رجعوها ب 11299 درهم، تقريبا 1,024,000، ولكن زوينة ديال الريح ماشي ديال الثلج. بالنسبة للباب ديالها فيها ديك ال espace هكا فين تحطوا القريعات، الحجم ديالها حتى هي كبير تقريبا 180 متر في العلو ديالها، والعرض ديالها 91، فيها 25 عام ديال ال garantie ديال الموتور. وكما كتعرفوا la marque ديال بيكو la marque زوينة وكيشكروها الناس بزاف. وصلتوا حتى لهنا، نذكركم ما تنساونيش من اللايكات والتعليقات ديالكم الزوينة، واللي اول مرة كيلتحق بالقناة يضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش هكا يوصلكم ديما الجديد العروض.